عن شوقنا ماذا نقول فكلامنا عنه يطول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه. دكتورنا الغالي، اليوم حديثنا بإذن الله عن قصة الصحابي جندب بن ضمرة. ما علاقة هذا الصحابي وقصته بهذا المكان اللي نحن فيه الآن؟ هذا الصحابي في أقرب الروايات كانت وفاته في التنعيم، ونحن الآن في منطقة التنعيم. التنعيم منطقة في الشمال الغربي من مكة المكرمة، وتبعد عن المسجد الحرام 7 كيلومتر، فتعتبر من نطاق المواقيت أو حدود الحرم هي أقرب الحدود إلى المسجد الحرام، ولذلك يعرف هذا المكان بأدنى الحل. والمسجد هذا الذي نحن أمامه هذا المسجد مسجد عائشة، ويعرف أيضا بمسجد التنعيم. المسجد هذا سمي بمسجد السيدة عائشة رضي الله عنها لأنها أحرمت للعمرة من هذا المكان، ولذلك أهل مكة إذا أرادوا العمرة يأتون إلى هذا المكان، ولذلك تسمى المنطقة أيضا هذه بمنطقة العمرة. محمد صلى الله عليه وسلم. في مكة وقبل هجرة الصحابة إلى مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم، كان عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه وأرضاه ينقل ما ينزل من الآيات على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في المدينة، فينقل هذه الآيات إلى الصحابة في مكة، وكان ينقلها عن طريق الكتابة خوفا من المشركين. ففي يوم من الأيام نزلت هذه الآية، يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فسمع بهذه الآية الصحابي الجليل جندب بن ضمرة، فقال لأبنائه: احملوني إلى مدينة الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم فلست من المستضعفين. وكان كبير في السن رضي الله عنه وأرضاه، فأخذوه أبناءه إلى هذا الطريق تقريبا إلى مسجد التنعيم تقريبا، فتعب ثم جلس فصفق بيده اليمين إلى يده الشمال فقال: اللهم هذه لك وهذه لنبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أبايعك على ما بايعتك يد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم مات. فسمع بهذا الخبر الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، فقالوا: لو أدرك المدينة لأدرك الأجر. فنزلت هذه الآية: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. الله أكبر. من رحمة الله سبحانه وتعالى وكرمه بأمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم أن جعل الأجر والثواب مرتبط بالنية. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من هم بحسنة فلم يعمل بها كتبت له حسنة، ومن هم بحسنة فعمل بها كتبت له 10 حسنات إلى 700 ضعف، ومن هم بسيئة فلم يعمل بها لم تكتب، ومن هم بسيئة فعمل بها كتبت له سيئة واحدة. نعم، أنت مطلوب منك السعي وليس النتيجة. سبحان الله، قد لا يكمل العبد العمل كما يريد ولا يصل إلى النتيجة، ولكن الله سبحانه وتعالى يكتب له الأجر والثواب كامل. كالذي يريد الحج ونوى النية الصادقة مع الله سبحانه وتعالى، ولكن لم يقدر الله سبحانه وتعالى له هذا الحج بظرف من الظروف، إما يموت هذا الرجل أو من الناحية المادية أو الصحية، ولكن بنيته الصادقة كتب الله له الأجر والثواب كامل. وهذا من رحمة الله عز وجل. اليوم سنتعرف أكثر عن كيفية السعي والاجتهاد في مرضاة الله سبحانه وتعالى. صلوا عليه صلوا عليه. I've always felt that
the image and the visual representation of Muslims is basically getting worse. Who is defending us? If we allow people to make these films, if we allow people to carry on just like, and we don't counter the narrative, if we don't have our views and opinions, education, our message portrayed and produced and told in the same language. رضوان تعرفنا عليه من خلال أحد أفلامه القصيرة. هو مسلم يسعى لإيصال رسالته في مجال صعب ولكن ضروري السعي فيه، خاصة في هذا الزمن. فلماذا اختار صناعة الأفلام؟ I thought I would make some videos on YouTube and I would get some lectures. I will translate them into European languages and then these people can start to understand a bit more about Islam. But then I believe Allah had other plans for me. He took me from one point to another point and then I ended up getting onto films because I helped to create a technology, and before I know it, within a very short period of time compared to many people, I've ended up working on Oscar award-winning feature films. You know, The Favorite, which was nominated for an Oscar just last. So let's say it's very clear, it's very, very clear for Muslims that we don't like our image. We don't like our image in the news, in films. Then how are you going to change it if you're not making the films? It doesn't make sense. دائما نقول السعي وليس النتيجة. سبحان الله. تقدير الله سبحانه وتعالى للأخ رضوان بدخوله لمجال الأفلام لا يمكن أن يتم بدون سعيه ورغبته ونيته. والنية في الإسلام مهمة جدا، بل هي أساس كل عمل نعمله. فعن أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. لذلك هذا الحديث هو من أعظم الأحاديث النبوية والذي يفتتح به أغلب كتب الحديث. والله إننا في نعمة وراحة بال بهذا الدين العظيم عندما تعلم أنك مأجور على السعي لا النتيجة. شيخ، هل واجهتك مشاكل كونك متمسك بتعاليم الإسلام وبسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ هل واجهتك مشاكل في عملك؟ You know, there are difficulties on the journey, for sure. Like, you know, you will have opportunities to shoot things, but as a Muslim, you can't. So, you know, you'll be offered commercials without, you know, where you're like alcohol commercials or things which you don't feel morally comfortable shooting. And sometimes like people will not approach you or they will not give the job to you because maybe the way you look, maybe because you didn't shoot something before and you said no. So they may not hire you again. But it's very, very important for Muslims to understand that when you have tawakkul in Allah subhanahu wa ta'ala, for me, my formula for success is that I put in I make my intention. When you make I make my intention, I make my dua, I put so much effort, like crazy amount of effort, everything I can possibly do, and then sacrifice. And then like I do these things and every step of the way, Allah subhanahu wa ta'ala then opens other doors. So this is the thing. So having that importance of tawakkul and effort and sacrifice and dua is important. سبحان الله الآية: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. سبحان الله. مثل القصة. The dua that my dua that I always ask is حسبي الله لا إله إلا هو وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وهكذا يجب أن يكون المسلم في كل مجال، أن يكون طبيبا قدوة، معلما قدوة، موظفا قدوة، نجارا قدوة. أي عمل وأي مهنة يجب أن تتقنها وتحسن فيها لأنك تتعامل مع الله سبحانه وتعالى قبل التعامل مع البشر. هدفك هو إرضاء الله سبحانه وتعالى والاجتهاد في تحقيق الهدف، وهذا اللي يجعلنا نواصل السعي ونصبر عليه. هل تفكرت في يوم من الأيام بحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما قال: إن قامت على أحدكم القيامة وفي يده فسيلة فليغرسها. لماذا نغرس؟ لأننا نرجو ثواب الله سبحانه وتعالى بهذا السعي. If you're going to argue with someone, then argue with them in a way that's better. Call to the way of your Lord with wisdom and beautiful preaching, right? This is like, so if this is the wisdom now, the cameras are here, these are the tools that we're looking at, you know, this is how people are getting information. So then documentaries is one form, advertising, small, you know, commercials are one form.
اعذرني شيخ رضوان، أبي أسألك هذا السؤال. يعني أنت تعمل في المجال السينمائي والميديا، لماذا ما زلت محافظ على هذه اللحية؟ I keep it because one, it's a reminder for me. Two, that when people see it, that they can see a Muslim. When they see me, they need to look at me and think, that's a good Muslim. You know, that's the best. He's the best at what he does. He's a Muslim, and, you know, go to this guy. So if Steven Spielberg or, you know, David Fincher or any of these big directors, they want to come to use any of the equipment that I've designed, any of the things that I've worked with the companies that I've worked with to develop this technology, if they need that support, if they want it to work, they call me. شيخنا، ما هي طموحاتك في هذا المجال؟ ما الذي تريد أن تصل إليه؟ I think it's very important strategically for Muslims to understand the power of film. They need to understand that you need to value film in terms of investment in film. So what I want to create is potentially, I would say, a film fund, something where, you know, the money comes in and then is distributed to different filmmakers. Because for myself as one filmmaker, I can maybe make 1, 2, 3, I don't know how long my life is, but it's very important for me to for us to create something where other filmmakers can tell stories about maybe war or poverty or success or religion or history. And so I want to create something. I see myself being more of an exec producer and getting to a position where I am basically helping to make more and more productions. We have the talent, alhamdulillah. We have a lot of Muslims that are talented in, you know, in England and USA, all over the Western countries. It's emerging more and more with like YouTube and DSLRs and all of these things. So they have the ability to do it, but they just don't have the funding. And it's very important that the money will always dictate the message. Not just about funding films, but thinking about how do you make money from those films? Because Sadaqah Jariyah, right, is good to give money, charity is done, you made a project, but how do you have something that's just not just sustainable, but profitable? So I believe it's very straightforward. Make films to an entertainment level where somebody wants to pay £10.99 to watch it. So you have to make your content to be beautiful. It has to be to that standard. And if you make it to that standard, people will pay for it. عرفتك طيبا سهلا عرفت الحب منك وفيك فمهما ضاق بي همي سيفرج بالصلاة عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا إمامنا يا محمد صلى الله عليه وسلم. تعالوا نتعرف ونتقرب أكثر من قدوتنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ماذا نعرف عن تفاؤل النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ كان يحذر أصحابه من اليأس ويخبرهم أنه من الكبائر. كان صلى الله عليه وآله وسلم يصبر من أوذي من أصحابه ويدعو لهم ويبشرهم، كقصة آل ياسر وخباب. كان يعلم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه اللجوء إلى الله سبحانه وتعالى عند الشدة، فمن دعائه عليه الصلاة والسلام: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. صلوا عليه صلوا عليه. اجتمعت القبائل على حربه، حاصروه مع أصحابه في غزوة الأحزاب. كان البرد قاسيا مخيفا حتى أن أحدهم كان لا يأمن أن يقضي حاجته. أحاط بهم الخوف من كل جانب وبلغت القلوب الحناجر كما وصفهم القرآن. وفي وسط هذا اليأس والخوف بشرهم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بفتح الشام وفارس واليمن. هكذا كان نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم حسن الظن بربه متفائلا عند الشدائد، فليكن قدوتك. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. من كان يزعم حبه يسكنه دوما قلبه. ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه. أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. عن شوقنا ما نقول فكذا
تهفو إلى لقيا الرسول، أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه، أرواحنا صلوا عليه صلوا عليه. حديثنا اليوم ونحن في منطقة الحديبية. I find you orphan and I take you under my protection. I find you poor and I enrich you. بركة الناقة. بدأ الإسلام غريبا. I used to go every day to church. خلأت القصواء. Allah hath forgotten about him. أنه من جاء من مكة إلى المدينة فإنه يرد. Help me and protect me against the evil of the people. ما خلأت القصواء وما ذاك لها خلق ولكن حبسها حابس الفيل. Literally, I feel like I was pushed to the floor to put my forefront in the floor to do to you. And I did that. لا يضيع من له أب. I talked to him, I asked protection, I asked guidance, and I was there praying. فكيف يضيع من له رب؟ أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. فلا تستوحش وحدتك في ترك المعاصي. More authentic relationship with God, and He guide me. فليكن قدوتك. صلوا عليه صلوا عليه.